محمد. ها. ما ادري شنو سحقت عليها مثل السبرنجي. شنو يا روحوا يا محمد، روحوا. محمد سحق. روحوا، راح تنتهي حياتي. اخر السلاح، واخر ماكو. لا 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 لا، لا ينفجر علينا. روحوا، لا راح تنتهي حياتي. محمد، هذا مو روحوا. رقم. ها. هذا مو رقم. روحوا. هذا خرس. اوقف بس. خرس، شوف شلون خرس. لا ترفع هاي رجلك، لا ترفع. روح، لا لا محمد، لا تجرى عليه، لا. والحسين ما انفجر. لا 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 لا، روحوا روحوا. محمد تعال، لا روح. محمد. بس اوقف. محمد. روحوا. اوقف. لا. محمد، لا تسمع على محمد، لا ينفجر بس عليه. بس بس، لا ينفجر عليه. دقيقة بس. شنو هي؟ بس وقف. دقيقة بس، دقيقة. روحوا روحوا، انا اضحي بروحي، روحوا. يا انا بس- انا بدي اموت، انا بدي اموت، روحوا. يابا خلينا نشوف شنو هي. روحوا. يا اخي بس دقيقة، اصبر لي بس، اوقف، خلنا نشوف، بس اوقف. شنو هاي؟ محمد راح. لا ترفع رجلك. محمد. بس محمد. دقيقة، لا ترفع رجلك، لو يا ربك دير بالك ترفع رجلك. محمد، شنو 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 شنو؟ ولك اوقف اوقف وبس. محمد، لا عليك، شو قلت؟ شنو شنو مقتدى؟ لا مشينا. محمد. روح. محمد روحوا، محمد. مشينا مشينا. محمد. مشينا، عفوا عليهم، مشينا. أوه، هذا دوري. وخر رجله، وخر رجله، شو لا لا لا، لا توخر رجلك. محمد، لا تعطي. شو وخروا منا، وخروا منا، راح اوخر. كان شو تقبح حدك. محمد مشينا. اي ابغى اضحك. شنو مشينا تحكي؟ محمد، شنو؟ عوف عوف. عوف عوف. لا بس دقيقة. اوفر، اطق علينا محمد. محمد لا علينا. علاوي بس محمد. دقيقة. محمد. اعطيني مجال. اوقف، لقيت له فكره. إيه. بس تعال، خلي ايدك هنا. واحد، اثنين. لا ثلاثة. طيب. ذبحنا حرام وكل شي نبي غمة، ذبحنا حرام وكل شي نبي غمة، وصار الهوى ينقطع كما تلقى، رجع بقلبي ولقيت عيال ربحني عشان دم اخير لصبح بجيبك الهدية، يا اخي دورنا الهد الوادي، يا اخي دورنا الهد الوادي، من اروح ومن انادي، ايش قد اريدك بس يردني قدامي وقفت خيل العادي، يا اخي دورنا الهد الوادي، من اروح ومن انادي، قدامي وقفت خيل العادي. كلها متابعين محمد عدنان. محمد عدنان. محمد عدنان. محمد عدنان. مالتنا ابن كربلاء بعد، بس انا لازم يزينه، خلنا حسب حواجبه. شوف شوف، تقول الزوم، شلون الزوم بقطيع. شوف شلون كاظين الباب محمد. قاعد تزم. لا صيح عليهم، لا. راح تكبر حاجبي. لا، خلنا حدد حواجبه، هذا ابن كربلاء الرد. ولا من حطنا لاك ابوي. اقول لك والله راح يفلشون البطل. محمد عدنان بطل. بس انا اول واحد اوقف، اوقف لي، اوقف لي. يلا تعال يا سالم. يلا خليك. محمد عدنان. وين يطلعون؟ لا لا، وين؟ ولا قاعد زمان. الناس لو عند محلك حسالهم شو شكل. قلنا خلصنا. هذا ابو جاسم، خلنا اخذ شواربه خير، بس والله لا ما شعرتنا شواربك زين، شوف ابو جاسم. خلصنا توزيع، خلصنا والله، احنا خلصنا. شوي شوي. محمد. يلا، يلا، عبد الله تم. محمد، يلا عبد الله محمد. يلا ارتاحيتوا، يلا روح. هسه هسه هسه، بس يخلص، خليه يخلص، خليه يخلص، بس روحوا روحوا. احسن حل انتحر. محمد. هلا والله الشباب وبنات، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله مرتاحين. طبعا وياكم محمد عدنان. طبعا الشباب وبنات، اسف لان صار لي قد يعني ما ناشر الكام ومتاخر عليكم على مود شهر محرم الحرام. ليش؟ لان انا ملتهي بالموكب وانتم ملتهين بالمواكب، فما يصير يعني انا اروح المكانات غريبة وخطيرة على مود اروح واصوركم واوثق لكم وانتم تشوفون الفيديو، فما اقدر انا. الشباب اعذروني جدا، اعذروني. فشنو، انا حصرت الوقت حصر وقدرت اروح المكان المهجور، هو اللي يسمونه قلعة، هاي القلعة المتروكة من زمان. طبعا هاي القلعة بعدين سالفتها سالفة. المهم شباب، انا ما راح احرق عليكم الفيديو. صار بي شيء غريب عجيب انا وربعي، وانتم راح تكملون الفيديو، راح تشوفون ايش صار بينا، واحتمال ما راح نرجع لهذا المكان لان بعد ممنوع نرجع لهذا المكان لان صارت بي شغلات غريبة عجيبة. فالمهم شباب، راقبوا الحدث وراقبوا الفيديو، يعني شوفوا الفيديو للاخير على مود تعرفون شكو ماكو. طبعا المتابعين اللي قالوا لي انشر فيديوهاتنا بقناتك، انا نشرتهن. ليش؟ لان انا احبكم، انا بيكم افتخر، وهاي انا ادري بيكم يعني انتم تحبوني، انا ليش ما احبكم؟ اموت عليكم. راح اشوفكم شباب بالتعليقات. يلا شباب، لايكاتكم يما فيديو، اروح لكم. هلا هلا بالشباب وبنات، هلا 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 هلا. المهم شباب، خليكم ويا الفيديو، مشاهدة ممتعة. السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو هاي؟ يا اخي انا قاعد اسلم على المتابعين. شاو احنا ما نسلم عليه. رد السلام. ربعك يعني شنو غبت؟ لا عاد يسلم. سلام لله. السلام عليكم شباب. وعليكم السلام. يابا خلنا نسلم على المتابعات والمتابعين. يابا عاد جاي تسلم علينا نرد عليك. يابا السلام لله. ما حد يمك هنا، وين؟ سلام لله، هسه مو الواحد. سمعوا شباب. إيه، سمعني. انتم شباب لو شياب؟ كيفك؟ شو تسمينا سمينا. لا شباب. احنا شوفوا، احنا مرسوم علينا الحزن من صغار لحد ما نكبر، صح؟ حد ما صرنا هيك. ايوه، لحد ما صرنا. ايش تبي؟ انت شايف البشر اول ما يجي بالطماط؟ هيك. لا، البشر من يجي بمن بالطماط؟ إيه، بالطماط. تدري بمن من يلفونه بالابيض. لقماط لقماط. جفن. كيف نلفك؟ لا، لقماط لقماط. هو مو يجي صغير يلفونه بالقماط؟ إيه. هالطول هالطول. هالطوله، بعدين شو يصير؟ هيك. هيجي، وبعدين شو يصير؟ هيجي، وبعدين شو يصير؟ إيه. نبي يصير خادم الحسين. وبعدين تدري شو يصير؟ صير ما طيب. لا، يرجع يوقع بنفس الحفرة اللي طلع من عندها. تعرفونها شنو هي؟ صمتين. ويدفنونه. القبر. ويرجع بيه بناقه. اوقف اوقف، خل صمتين تراب. الله ياك، هيك يدفعونه، يزرقونه دفره. اوقف، وبعدين شنو؟ إيه. هم يرجعونه بالجفن ويشدون له هذا الخيط بالطماط. ايه، مثل حالته القديمة. يابا يا طماط. مثل ما اجى. يرجع. يرجع. إيه. فهي هاي الحياة، مسيرة الحياة كلها. والحياة تجارب. حياة تجارب، فاحنا شنو؟ احنا ما عندنا شيء. يلا. ويرجع يا للقبر. محمد كافي. يا يلا. محمد. كيف هسه مال يلا القبر؟ روح. مشينا نصور، امشي. سمعوا شباب، احنا قبل لا نصور، إيه. تعرفون احنا هسه بشهر محرم الحرام، فاحنا لازم نطلع للمواكب ونلطم وندق زنجيل، فاحنا قاعد كل يوم نطلع، بس الحرامات نطلع العصر. إيه. تطلع العصر. لازم بالليل والعصر، هي هاي 10 ايام ما تتعوض. 10 ايام ما يتعوض. ما يتعوضن، بس احنا شنو؟ بالسنة 10. تدرون ليش انا هسه قلت لكم شلون خل نغامر وهاي؟ اوقف، انا اعطيك اموت، عورتني بقي. وراك وما كنت. ولك تمطي ماكو بقى، راحت بس. يابا خليها تشرب منك دم. طقني خايف لو ما مني؟ تطقني. كان وين حاط ايدك؟ لا تطقني. اوقف اوقف، خايف على دمك غير هذا يا. شوفوا الشرايين، شوف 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 شنو هون، شنو هون، شوفوا شوفوا يا ابو، عوفوا عوفوا الولد، عوفوا عمي الولد. عمي، اسمعوا، كاف كاف، المتابعين صاروا ساعة يبوعون وما وصل للنهاية مالتنا. شباب، خلنا اقول لكم سالفة. يا خل على كيفك. تقولون صوتك شنو؟ خل تقولون محمد اسكت اسكت، خل تقولون محمد عدان ما يطلع ما يغامر، ترك اليوتيوب او تاخر علينا ما صور. شاهد الله على مود محرم الحرام، فاحنا شنو؟ ومواكب. من هاي السوالف. من هاي السوالف يعني، برب كمان لا اطلع للموكب، بس انا ضايج من شغله واحدة. شنو؟ شنو؟ يا اخي كل ما اطلع للموكب لو اريد اوزع شاي لو ماي تصير علي لما مال صغار. متابعينا ايش يسوي؟ من يشوفون محمد طلع بس عيونك. اوقف. أيوة علي. من رخصتك. إيه، اوقف، خمسة. متابعينا من يشوفون محمد عدنان. اجيب هدوء واسلم عليه حمو شلون؟ مو تلتمون عليه. محمد عدنان، محمد ايوه عدنان. شنو يعني السالفة؟ تخيل جوني صاروا علي هوسه. لا. انا ما احس لك ارد اشرد منهم، شردت لا. منهم تدري بمن؟ ترى اوقف مرخصتك، ترى اذا يسوون هيجي ما نطلع ونصور لهم. يعني بربكم شباب ما انا نطلع يا اخوي ونصور. هم من حبتهم عليك يحبونك. إيه انا ما اللي يحب هيجي يسوي اللي يحب. اي. لا ما طلعنا ما انا نسوي. ومقتدى للمحطه، ها شارع السناتر، قلت له خلينا نشوف الاجواء وهاي، وصارت علي هوسه. هذا زين ليش ما تلبس كمامة؟ اسمعني، البس كمامه يعرفوني من صوتي، من اسولف ويا هذا اليحش. لا هذا يا حش. لا يا اخي شايفين اليحش من المطي؟ هذا صغير. المطي. المهم. المطي. كبينك الله ركبوا براي وصاروا علي هوسه، ما ادري صار 40 هوسة. نفر ما ادري 50 نفر، شردت منهم تدري بمن؟ بيش؟ بالشورت. باقوا الفانينه، الصروال، النعال. يعني وانا قدام العالم. كفيلك الله محمد عدنان، بريك ما عدت. محمد عدنان. لقيت له حل إلا. ايه اذا يسوون هيجي ما نصور لهم. لا لا يا أخوي، انا شباب اذا عليكم يسوون هيجي العباس. ما نصور، نبطل. اللي يلقاني واللي يشوفني يسلم علي ويخليه ويروح. ويمشي، ولا إيه. يريد يعطيك صوره اهلا وسهلا بي. وعلي بس مو قاعد اتاكد. محمد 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 شنو ما نفس شايفين؟ المتابعين. شنو؟ شباب اذا اول يوم تشوفون YouTuber شنو اذا السالفة؟ شفتونا باي مكان كفيلكم الله، بس سلموا علينا وروحوا وتابعونا على اليوتيوب، لانه علي قاعد انا اتفشل ترى إحنا قدام ما هاي فارقين. العالم. يعني قاعد يلا مشينا خلينا نروح، يلا الوقت، يلا مشينا. يلا شباب يلا بهذا المكان اليوم جينا لهذا وين ذهبنا المكان اليوم؟ نفسيته، جينا للمكان الموجود بالرجل المهرج. اريد اعرف سالفة الرجل المهرج شنو هي؟ لان هواي سولفوا لهذا المكان اللي يطب له ما يطلع سليم. اليوم شايف هذا النعال؟ إيه؟ اقطع عليه تقطع، لا صدق اقطع عليه تقطع. ماكو يا صديقي ناوي يخاف. ما علاوي خاف، خاف، لا تسولف، لا تسولف، لا تسولف عليه يا علاوي. كان مهرج. خلينا نجرب هذا ايش عليه؟ خلينا نجرب فيه شباب، خلينا نجرب فيه. تعال انت. انا شنو اليوم أقطع محمد اكبر منه ما يصير اطق، انا اقول له حاجي حاجي. اقطع النعال. تعال طقه. لا هاي الحديد، هاي اوقف هاي الحديد. اطق علاوته، هاي الحديد. اطق جاسم علاوته، اطق جاسم. لا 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 ما متقصد. يلا تعال يلا يلا حبه، يلا حبه. يلا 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 علاوي يلا. يلا عود امثل لك يلا أنا. شونا، ما ما تطقني بالنعال. ايه يلا يلا شونا شونا. يا بيه زينب باكر يا عم نشرد منين زينب، تارس الخيمة دم الحسين زينب، على علي على علي على علي. شنو فاتحين موكب هنا؟ شنو فاتحين موكب؟ حتى احنا بالمغامره نلطم نلطم على الشيخ. عشقنا حسين احنا، غير حسين ما عندنا وسيلة. احنا غير حسين ما عندنا وسيلة. كافي كافي امشي، كافي امشي كافي. اقول لكم احنا جايين نغامر بس على كيفكم يا ولد. على كيفكم. شوفوا الدنيا. دور دور. ولك والله مخيف هذا المكان. يلا يلا نشوف. محمد الوضع فيه طيب. ها؟ الوضع فيه طيب. لا والله الوضع طيران. انا قالت لي محمد سحقت له على لقمة. على شنو؟ محمد ها؟ ما ادري شنو هي سحقت عليها مثل السفرنجي. شنو يا شنو يا سلام؟ محمد؟ روحوا محمد سحق. روحوا راح تنتهي حياتكم. اخر رسلك واخر ماكو. لا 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 ينفجر علينا. روحوا لا راح تنتهي حياتكم. هذا مو روحوا. رقم. ها؟ هذا مو رقم. روحوا. هذا خرس. اوقف بس. شوف شلون خرس. لا ترفع هاي رجلك، لا ترفع. روح لا لا محمد لا تجرى عليه. لا والحسين ما انفجر. لا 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 روحوا روحوا محمد تعال، لا روحوا محمد. بس اوقف. محمد. روحوا. اوقف علاوي، علاوي. اوقف اوقف بس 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 لا ينفجر عليه. دقيقة بس. شنو هي؟ بس اوقف. دقيقة بس دقيقة. روحوا روحوا انا اضحي بروحي روحوا. يا انا اريد اموت، انا اريد اموت روحوا. يلا خلينا نشوف شنو هي. يا اخي بس دقيقة اصبر لي بس اوقف، خلينا نشوف بس اوقف. محمد روح. لا ترفع رجلك. محمد بس دقيقة لا ترفع رجلك. لا يا ربك دير بالك ترفع رجلك. محمد شنو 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 شنو؟ ولك اوقف اوقف وبس. محمد اطق عليك شو وقتك؟ شنو شنو مقتدى؟ لا مشينا. محمد محمد روحوا محمد. مشينا مشينا محمد مشينا عفوا علاوي مشينا. هذا دائري. وخر رجله وخرها شو لا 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 توخر رجلك. محمد لا اطق. شو وخروا منا وخروا منا راح اوخر. كان شي تقبح حدك. محمد شنو؟ اي ابغى اضحك. عم شنو تحكي؟ شنو شنو؟ عوف عوف اوف لا بس دقيقة. اوف لا اطق علينا محمد. عم لا تقعد. علاوي بس محمد دقيقة. محمد اعطيني مجال. اوقف لقيت له فكرة. بس تعال خلي. ايدك هنا. خليتي. علاوي ليش سويت؟ شردها شردها. علاوي سويت بمحمد. علاوي ليش ليش؟ لا انا ارجع لمحمد. لا خلينا نرجع له. يلا رجونا. عف صاحبنا كان. ها محمد. ها لا تعينكم ويا والله تعوفوني. ما ادري. عمي شنو نموت وياه؟ ورطتني. علاوي ورطك علاوي. تعال اقول لك جاسم تعال. وقف وقف. احنا نموت وياك شنو؟ وقف. عوف محمد. خله هذا. محمد ولك لا ينفجر علينا بس. وخر بس وخر بس وخر بس وخر بس وخر. لا ينفجر علينا بس لا. احنا نموت وياه عمي. خل نروح خل نروح يلا خل نروح. لا محمد انا ما اعرفه محمد. لا ينفجر علينا ايش بيك انت؟ هذا قرص مثلا. محمد شنو انت جحفه؟ يا العافية هنا لغم هذا لغم. هاك شوفه دائري. بس دقيقة هاي نفس السبرنجة بس. ايدك لا تشيل ايدك. والله مقتدى خلي رجلك هنا، خلي رجلك هنا. لا يعوق. لا يعوق. بس لا بس وقف. دني هو وياي دني. ايه عافية عاشت ايدك. يلا تعال تعال يا وليد. لا لا الله المدن لا يفعل لا يفعل. علاوي علاوي تعال. تعال يا وليد شنو هاي؟ جاسم تعال مالك شيء. علاوي علاوي مالك شيء. وخر انا اريد ارجع. تعال بس قام يصيح. تعالوا يا تعالوا ايش فيكم؟ تعالوا محمد انا راح اروح له. راح اقول لكم سالفة. صبروا تعالوا يا وليد صبروا. انا هذا الولد انا اريد اضحي بمقتدى. ليش؟ ليش؟ محمد لا ما يموت محمد. هذا يبلوني. لا عمي روح لك كل احنا نموت سويه. كل احنا نموت سويه. يلا شو كل احنا نموت سويه. يلا نموت سويه. توني تروح تحكي صدق انت احنا جايين سوا. شنو هاي؟ واقف والله يا خالد اللغم وين طلع عندي؟ شوف نخلي طابوقه ونشوف. وخر وخر خلي طابوقه بس اوقف على كيف. على كيف؟ اوقف هاي هات. عملها طق على كيفك شويك. اسحب رجلك شوي شوي. اسحب رجلك شوي شوي. اسحبي. بعد جيب ثاني، جيب طابوقه ثانية بصفها. ادفعها من هناك، حطها هنا وادفعها شوي شوي. ادفعها. يلا ادفع ادفع بس اوقف. سوي عدل لا تقع علينا محمد لا تقع علينا. يا ولد سمعوا اول ما نطلع نشرد على السريع تعرفون شنو هي؟ لان هاي 100% راح تتفجر. يلا يا ولد يلا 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 شوي صيروا بعيدين، خلي بس واحد هنا. يلا من هاي قبل شردوا بس لان هذا شوفوه هذا كله لغم. اسمع اسمع. والله تعال قربه قربه مبين. لا يا اخوي يلا وخر رجلك وخر رجلك وخر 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 رجلك مو يمك وخر. والله وخر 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 مبين بالتصوير. هاي ترى راح تنفجر. مصور راح تنفجر يا ولد. مبين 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 بالتصوير. مبين مبين. خلينا نشرد خلينا نشرد. يلا بس اوقفوا اوقفوا. 1 2 3. محمد محمد خرب يومك محمد. محمد محمد ظهري. محمد امشي تعالوا تعالوا الشباب. انا ما ابي شيء انا ما ابي شيء. جاسم بيك شيء؟ ما بيك شيء. همزين شوفوا تدرون همزين طلعت سلامة. همزين طلعت سلامة. تدرون لو ما مدنقين. محمد سويت محمد سويت ما انفجر قوي ما انفجر قوي. يا انت وقتها هسه تفجرني. ليش ابد رحت؟ شلون ايش بيدي؟ شنو ايش بيدك؟ تعال انكتني. انا جاي وياك. انكتني انكتني يا اخوي انكتني. انكتني. من هنا عفوا. انكتني انا من ملابس محرم وجيتكم انكتني بعد. شفت هسه مو تقتلني تقول لي وين دمرتني؟ والله ترى نكتك بداية ترابه نكتك هم يصير بيك ترابه. شلون والله شلون هسه؟ يابا انا ما اروح اموت بسطني. شنو شنو؟ اموت بسطني تقول لي من دمرت. يلا نروح لهنا. نروح المواكب؟ زين اوقف يا اللي احسن اننا نروح المواكب. نروح كلنا نروح كلنا وصل. تعالوا تعالوا منا تعالوا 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 الشباب. محمد وين رايح؟ انت وين رايح؟ هسه جايب لك الساعة بمكان. محمد لا اطلع لنا رقم جديد ما بينا حيل. ما بينا حيل شو الساعة شغلة. تعال مصورين تعال. هذا جهاز محمد راح نبوقه ونروح فيه. يلا عفوا محمد عفوا محمد مصورنا مصورنا. اوقف اوقف اوقف. يلا نبيعها بالنص نبيعها بالنص. انا امشي امشي. علاوي شكو تعالوا عشان تخلون بوحدي. لا لا انت امشي وياك. انتم تخلون بوحدي صدق. لا وراك احنا محمد شو السالفة وراك. وراك جاي يمشي. شغل انت قائدنا عودي. شاكو قائد يخاف. طبعا هذا من انفجر اللغم شوف الطابوق ها كله طاح. تفلش هذه. تفلش. اوقف. شنو السبب هذا؟ محمد. خلى اللقم هنا. محمد. ها؟ شنو لا خلانا. شنو هسه احنا هذا جوه هنا هسه احنا. هذا اللغم تدري شلون طلع وهاي صار لنا؟ إيه؟ يقول صوت كلاب. اسمع زين اوقف، شنو سالفة الكلاب يطبن هنا، يطبن ويلعبن وينامن وما ادري ياكلن ويشربن، يجوز حتى طوبة يلعبن. والله الضحك هذا. يطبن ما انفجر عليهن، ليش بس علينا انفجر؟ تدري ليش؟ إيه. في هذا سبرنجي ولا السبرنج انا سحقت عليه. حبيبي السبرنجي تدري هاي شنو هي؟ انا سحقت عليها اول بداية. السبرنجي هاي لو يسحق عليها كلب. إيه؟ هذا شو يسمونه؟ ابن المطي، ابن المطي شو يسمونه؟ يا مرتدى بس احسن من شنو هاني؟ لو ابن المطي يسحقها ما تنفجر عليه، تعرف ليش؟ ليش؟ لان هاي يراد لها اقل شيء يسحقها السبرنج يكون بشر 60 كيلو 50 كيلو. علاوي ما يطيح 80 كيلو علاوي. انا جوز حتى لا. يلا مشينا. جوز 80 90 هيك الحدود. اما هذا هو هذا المكان. محمد وين رايحين يا اخوي؟ محمد وين رايحين؟ انت عشت التصوير كله الا بمحرم، الا بمحرم يا اخوي بس والله الموكب طلع محرم، المواكب غادي توزع اشكال وانواع. هاي مدمه من انفجار محمد. ايه مدمه هو. شوف هاي الصايور. شو طابوق؟ طبعا كذا طاحت. شوف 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 شوف. تعال تعال لنا، شوف تعال. السواد هذا من الانفجار. شوف تعال اطلع، تعال تعال اطلع لنا محمد. تعال خلينا نشوف بعد محمد. والله خلينا نشوف. ماكو جدة حد كم؟ لا ما عنده. تعال تعال تعال، وين رايح؟ وين رايح؟ محمد تعال قدام خلينا نشوف الانفجار. وين رايح؟ محمد تعال تعالوا تعالوا تعالوا. صار انت دمرت. تعال جيبه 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 لا يروح. ارجع ارجع. تعالوا تعالوا وخلنا في بابي كم. تعال يا اخي انت دمرنا تابي شنو؟ محمد محمد هذا اللي قلت لك عليه مهدوم. والله ما ادري هسه جاي مبدل وهذا. خلني اعبر انا، شلون عرفتني وحدي؟ اعبر من باعي. تعبر يا ولد. يا حتى نعال الدم. اريد مكان المهرج، بس مكان المهرج اريده. بذيك الصفحة. ذيك الصفحة محمد، ذيك الصفحة مو هنا المهرج. خلنا نطلع خلنا نطلع خلنا نطلع من هنا. راح تطيحني. نمشي. ايش بيك يطيحك؟ شو يصير فيك؟ يا اخوي انا لا تقول ولا اقول لك، انت خايف على ملابسك من ما خاف توسطك. اي امشي امشي امشي. هسه جاسم، شوف جاسم، جاسم امه ما لها حاجة بيه. اي والله. شو مديحتني انا امي ما لها حاجة بيه؟ اي جوز الله يعلم. مشينا مشينا. اخاف انا امي تقتلني. لا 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 لا. مختار. جاسم شو يسوي؟ مختار شو يسوي؟ مامي ماما غسلي لي ملابسي. لا شو تقول له؟ ولك مقتدى انت ليش موسخ ملابسك؟ هاي امه ما ادري ما ادري. بالنعال شو يسوي؟ تكض النعال هيك ودق على راسه. حتى غسل. غير امها. اي يمك. راح راح راح. ما جابت بيبي. وقف وقف، غير بمحرم احنا شلون نسوي؟ نسيت. يلا تعال يلا لا تزعل. لا تعال ها تروح زعلت قلوا لا تعشوا ولا كلوا. روح الكعب. لا يلا ترى احنا نقدر نضربك بس نقول احنا كم واحد؟ احنا ثلاثة وتبو حدك نقدر نبصر. ابو هاشم ابو هاشم وين جاي؟ وين جاي؟ تعال يا اخوي تبدل. تعال تعال مقتدى. قام بدا نسوالف قام يزعل. تعال تعال جاسم جاسم مقتدى صديق. بنبوي. جاسم انا عارفه عني من جاي على مود الكنز هذا ما جاي يصور. لا لا انا ايش تسوي؟ خبر يسويها هذا. اسكت اسكت، علي من جاي؟ خليها ببالك انا ما جاي على مود، جاي على مود الكنز. ها شوف ايش قلت لكم. يلا روح. حوالي تعال مقتدى. حوالي. بس تعال دخل دخل يا اخوي ايش بيك؟ يا اخوي بس تعال تعال. لا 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 يا اخوي والله الشاقة وياك. علي ما جاي جاسم جاي لا تعال عفوا جاي على مود الكنز. شنو انا ما عندي واحد يجي على مود الكنز. مو جاي على مود الكنز. اوقف الله ياكم محمد. يلا داخل بعد يلا يلا الدعبل منا. هدني هدني. يلا الدعبل هدني يا اخوي. يلا الدعبل. لا وش فيك؟ يا صاحبنا ولا تنسي. خليه يا اخوي خليه يروح خليه يروح وفتن وراحة استراح من عندي. مقتدى شلون؟ يا ولد سمعوا طلعت المواقف، شوفوا حتى صوت المواقف. يا مولاي قلت لك عفوا ورجعت على ذنوبي يا مولاي. خذت لا لا اوقف من دونك يا مولاي. اوقف ما كرهها زينب حلوة. انا ما اعرف. مرت سنة سنة من اوقف خلينا نشغلها. من فارقة اخواني تجرحني هاي الايام. وين السنة وين العام من فارقة اخواني. سمعون مواكب ولا إي، لا؟ بس ضوجه بدون صاحبنا مقتدى. خوش شنو احنا ما عندنا واحد رجع رجع محمد. يدور كنز ويانا هنا. فاقد صديق يفقد حتى حياته وياه. وعلي مقتدى كل شيء عزيز عليه، بس خلي لا والله عندي قصيدة لها حلوة. ايه. صورة لك بالموكب معلقينها. ايه. ايه هي هاي صورة لك. يا علي. شنو يعني؟ حيدر يا علي. ايش بكم انتم ظليتوا تسربتون؟ يا اخي هسه احنا جايين على المغامرة. هسه نخلص مغامرة ونروح المواكب احسن حل. يا اخوي بس خلينا نشوف شنو سالفة المهرج، يمشون خلينا نطب سالفة المهرج ونشوف. يا اخوي انا ما اروح اخاف. تعال بس تعال، مالك شغل. اخاف. على كيفك المصور، تعال بس تعال وياي. محمد على فوت كيفك. فوت. على كيفك. وقف هاي طابوقي. يا اخوي شنو كاف طابوقي؟ شنو تريد يطلع لي انت؟ يا ولد لا تخافون، بس تعالوا تعالوا. محمد هذا النفق انا تايب منه، ما ادخل بعد بيه. تخوف. شنو تخوف انت على هذيك المرة مو شنو هذا معي. الدود اللي بالقاع؟ هذا لازم اكو واحد ميت هنا. ميت؟ ايه. لا خطيه خطيه، لا تقتلني هسه. ايش راح هذا؟ تقتلني. وقف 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 بس دور. شوفها هاي ماكله. لا تقرصك لا تقرصك. ماكله بالميت لمن عايز انا. شوفها صايرة دبلها. شوفها. ها محمد شنو محمد شنو هذا؟ محمد انا مو قلت لك تايب وانا ما تخليه، مو قلت لك ما تخليه. هذا الرجل المهرج هم رقاص. هو شو الطاني؟ الطاني هاي مال السامر. علاو علاو مو انا، علاو مو انا، علاو غير مو انا. لقيتها عاد كمان هيك كان ذهب ما شنو تعطاكم اياها. اقول لك محرم هذا يرقص لازم ينكتلي. حتى لازم لا قلت ينكتلي. لك خلينا نجيب المسدس وقف وقف بلكت خلنا نراي. احنا غير حسين. يا اخوي انت تعال تعال، انت ايش تقرا له؟ وين هو يخاف يخاف يا اخوي. رجال هنا مخبط صار له سنين تلقاه تقرا له هيجي. شو يسوي هذا؟ شو يسوي؟ غير حسين ما عندنا وسيلة. علاو فدوه. وذنوبه هواي. يا اخوي يرقص علاو حرام، عوف هاي السوالف. هذا قام يرقص بالزايد. شنو يستهزئ؟ يستهزئ. هو شو يعرف؟ هو شو يعرف؟ انا عمي يستهزئ. علاو لا يطقك علاو. لا يطقك تعال. علاو يا اخوي يرقص بالزايد شنو هو يستهزئ؟ علاو علاو تعال علاو، عوفه عوفه، احنا عوفه ما عايزين احنا بعد. اسكت انت مرد مالكم هاي، انا عارف شلون. وعلي احنا لو جايبين مقتدى ويانا خطيه. مقتدى هو ورا زعل شيخ جن على مخ. ها شوف شوف محمد خفاف ايش هنا توهم طالع محمد. خاف ذني مساعدات مالاتي يجيب له اكيد وشي. يابا يابا هذا القضاء يرقص علينا. شنو سالفتي؟ انا ما اتحمل ما اتحمل يرقص بشهر محرم. طقنا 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 طق بينا طق بينا. اوه يطيق يطيق. يطيق يطيق. يا الله هذا يطيق. قام يصيح شي طقيتي. والله خرع العلاوي روح نبسط على العلاوي. والله خلينا نفتهم من عنده شيء. كاريس تاريس مانوش كاريس لا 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 لا. ما يحكي هذا، ما يعرف هاي فارس. علاوي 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 لا يأبيك علاوي. علاوي عوفه علاوي. هو هو لا ربك لا ربك. خلاص هذا بعد شي خلصنا مني راح شي طقيته قام يبسط بي. وعلى ابسطك ابسطك. هو مو يلعب. علاوي شوف شوف يلا شوف علاوي مو قلت لك لا تحاكي. دير بالك جاسم دير بالك. يابا انت تسوي بيه هيك تعال يمي تعال. لا يطقك بطابوق يا علي. هذا يسوي بيه هيك هيك يسوي بيه. تعال وراي تعال. ارجع محمد راح اطقه محمد. بعيد لا ياخذ التليفون من عندك خايس. يا طقيتي علاوي طقيتي هسه يطقك بس تعورت علاوي. لا لا يأذيك علاوي. انا ما اروح يا علاوي. تعال تعال بس تعال. انتم بس ساندوني وما لكم حاجة. اي مو انا يا محمد انا اروح انا. عمو والله خوفان عليك. لا انا موتكم. تعال يمكم. يا ولد بس تعالوا عوفوا عوفوا. لا ما نعوفه. هاك شوف يلا قوم يلا قوم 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 بس قوم. دير بالك دير بالك بس دير بالك جاسم جاسم تعال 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 دير بالكم. خربني علاوي ايش قلت لك؟ والله طرت له طيره طرت له طيره عورني وراح دفعني. طب منا طب. انا هالمرة افش خطابه. كل بيته بيت. هذا محمد الله. هذا مين طلع مين طلع؟ محمد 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 ايش فيك؟ محمد. طقاني ببلاعي. محمد طقاني ببلاعي. مو محمد شو اسمه محمد؟ انا عم يطق محمد. تعال تعال تعال. تعال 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 الله محمد. ما تقدر علي. تعال تعال ما تقدر تعال. تعال ما اقدر، هذا قوي هذا محمد. شنو هذا؟ هاي شنو نطق بيها؟ تعورت. شنو هاي شنو؟ اما انا لو اريد اذي تدري شنو؟ الله عذبها عذبها يا عزيز ما يلعن تولي. هذا محمد. شريك بس تعال تعال تعال. تدري شريك تعال، انت ما بتهاي السالفة. جرحتني. وخير وخير. تعال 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 بس خليني اقول لك. انا لو اريد اذي تدري شو اسوي؟ اجيب سلاح وياي واكتله وخيولي صح؟ انت ما جبت سلاحك، ما جبته ما اريد جبته. اعرف شنو سالفته. هسه اليوم عرفته انا بالبيت. اريد اعرف وابو برا ذهب وكنز وفلوس. انا ما اروح. قعدتي الا اعرف شنو سالفتي. سالفته كان يلعب. ما اعرف. ها قوم على قوم قوم. انت تقعد ايش فيك تقعد؟ قوم ما شايف فوق مني. ولك يخوف عداو. شوف. يلا تعال يلا تعال ارجع ارجعنا محمد ارجعنا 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 عوفه. والله ما اروح. وخر ما اروح. علاو عوف الخاطر الله. شوف علاو ما تقول لي شنو؟ شرد يمكن شرد. شرد. اركض اركض اركض. وش عندك غادي؟ طلع طلع ما ادري من محمد محمد طب برا محمد. تعال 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 تعال. وين راح؟ رجونا رجونا ورانا. رجونا رجونا ورانا محمد. سوى لنا خطه راح يطلع من ورانا. ما يطلع وين اختفى؟ اختفى ورانا محمد. شنو السالفة اليوم؟ حتى بوتين ما لابس انا تعورت. ما ادري وين راح. ما ادري. لقيت لي صونده هاك. شوف شوف لقيت لي صونده. يا شيخ مو صونده. هلا ايش بك حاط قوره قوره المرة؟ طلع دخون هوي. ولا تسوي له؟ دخون يمكن هاي اثرية. هاي مال الساحرة كضيتها بيدي بعد راح اصير ساحر. ماكو واحد يجرب علي. سقط سقط محمد. هيو هيو. تشبارك طفيت ابوه. هاي شي قضيت مالت. اب شوف دو شوف دو محمد. هاي مصور مصور مصور. تعال مصور. محمد حصرنا محمد. شوف حصرنا محمد حصرنا. دير بالك دير بالك دير بالك. شو تنفخ. بس دير بالكم من عندنا عوركم. دير بالكم. شوف هاي مال الساحرة. وقف. وين راح ابو؟ وين راح؟ راحت محمد. ولا صور. هاك هاك شوف شوف. يا رب ما ادري شنو هاي العيون. هاك باو علي باو. العيون العيون شنو نبني العيون؟ ما ادري نبي هنا. وقف باو علي مصورني. شنو هاي؟ هاي طبعا اثرية. اعطيني عليك الله. والله ما اعطيها. كضيت مال الساحرة. تعالوا عفوا عليك. اذا محمد علي محمد علي. انا لقيتها. علاو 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 علاو. هاي اثرية علاو. ما يا اخي هاي اثرية. يلا ولي بيها. يلا يلا بس حتى خلينا نعرف ساعة. يلا حتى تصوير. وخر بيها. وخر يلا. هسه احنا بعارك بعارك بعارك. كافي علاو كافي. ليش ياخذ مالتي؟ ليش ياخذ مالتي؟ ليش ياخذ مالتي بيحط؟ تعال وقف تعال تعال. هسه انا متي. هسه انا التي بالعريس. محمد هسه تجيب لي اياها مني. بس خلينا نشوف هالمهرج وين راح. هسه تجيبها منه ما له حياة. اركب اركب خلينا نشوف المهرج وين مصور. اركب بس اركب. جاسم. انا مساع قاعد هنا وطقاني. مهرج؟ ترى الله لي خلق هالثاني. يلا يلا. شنو هو؟ هاي لك هاي ما اريد. جيبها بالله. وخر تعال وخر. هاي هي غير مالتي. هي صح اثرية بس انا ما اريد. انت جماعتي وربعي شلون اغد؟ يعطيني اياها انا اريد. شنو اعطيك؟ لا ما اعطيك اياها. تعطيها لمحمد انا. شوف شنو السالفة. هو غير خذها من محمد اعطاني. لا ما اعطيها محمد. اعطيتها العلاوي. لا اعطيها علاوي. محمد ليش تعطيها العلاوي؟ تعال. شنو لا ما جاني. تعال خلينا نفتهم السالفة. هاك هاك وخر. لا لا اوف اوف اكيد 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 انا تعبت ومليت منكم هاي السوالف. روحوا روحوا هاي لي. تعال جاسم جاسم تعال تعال. هاي لي. محمد اللي قلت لك لا اعطيها العلاوي. محمد انا بعد راح اطلع من ورا العلاوي. شنو ياخذها مني؟ يلا شنو ياخذها؟ يلا اوقف. كيف اخذ؟ وخر عن، لا يلا وخر عني، يلا وخر عني، وخر عني، وخر. يا حتى لو لقيت انا اخذها بكيفي، انا عجبتني اخذها، غصبا عليك اخذها. عيب ترى ابن محمد، عيب ترى محمد هسه يقول ذولا مصلحتي. لا شنو مصلحتي؟ انا اريدها لي. وعلى افشخك تروح وياي لمحمد لا افشخك. شنو انا اريدها تعطوني اياها؟ ما ليش ما تعطوني اياها؟ دقيقة. لا شنو تعطيها؟ لا محمد لا تعطيها. جاسم اقعد. شنو قاعد يا امر الله. هاي السوالف تعالوا. يا ابو السحر عورتنا هاك. شوف اقول لك انا صار الساعة بوعله بس تعالوا. شوفك ايه يا اخوي بس بوعله، انا صار الساعة بوعله حتى هاب من ساعة طلعت عندي دخان انفخ. اوقف والله اوقف، خلنا انا الفخ. منين تنفخ؟ من هنا ومن هنا نفخت. لا منا. ايه والله ما اتذكر انا والله ما تعرف لها. اعطيني اسد. اوقف طلع الدخان شوي، ما ادري شلون طلع. ما تعرف لها بس انا اعرف لها. والله محمد اعطيني، بالله اعطيني. شلون طلعت من الساعة دخان؟ انا اعرف والله. محمد هذا قاعد يطلع. ها والله. ها ما تعرفون كيف اعطيني بس انا عدة تشتغل. وخر ما تطلع. هسه خرب عفون عليك. ابدا عدة تشتغل. شنو تشتغل؟ لا هذا جاسم عفون عليك عفون. شوفوا هسه راح اشغلها عندي. لو يا الله ايش قلت لكم؟ محمد تشتغل بس عد على صار ساعة انفخ ما اطلع. والله خليني اشوفه. لا ما اطلع. علاوي يا اخوي عوف. طلع لكم بعد؟ والله طلع لنا. علاوي لوتشي عارف ليه محمد؟ ايوه علي علاوي شوف انا الله با انا الله با. يلا طلع بيها يلا. مو قلت لك ما تعرف؟ شنو هاي؟ بطنتك خلينا نجرب، خلينا نجرب، بس خلينا نجرب. ما حد يعرف بس انا. والله طلع من ايه؟ ماكو بس انا اعطيني. طلع قليل والله انت. محمد مو قلت لك علاوي لوتشي، مو قلت لك لا اشتغل هالي. صرت ساحر انا بعد. لا مو ساحر علاوي. شوف انا ما دام شفتك تضحك ومتونس بهاي من عندي لك هديه، لان انا الله رزقني. شلون هو انا لاقيها، شلون تعطيني اياها؟ لازم انا اخذها، هي انا اللي لقيتها. شوف محمد وانا ها وانا انت شنو؟ كش ما لك؟ انا اللي لا انا هم اريد حصان، انا هم اريد حصان، مو بس علاوي. سنعود بعد قليل. انا من اعطيتها العلاوي، علاوي صبر وياي وقام يمشي ورحنا مغامرات. شو انا محمد وانا شو اسوي؟ حالك من حالك، مثل ما هو صبر انت تصبر. صبر ايوب عندي. والله هاك طلع بيها دخان نفس مساحة. بس لا يستهزئ بي يقول محمد طان وانا ما اعطيتني. الله بعد الله والله طلع بعد طلع. شنو تكب دخان انت تريد؟ يا طلع خلتك تعال جاسم خلتك. لا اضوج لا اضوج حبيبي لا. لا شنو انت بس غصبا عنكم خذيت. شوف انا مو قلت لك يضحك علي يستهزئ؟ يا ولد شونه. اوقف تعال احنا انتهينا. مقتدى ورا شنو سالفتي؟ يا اخوي يمكن زعلت تلقاه. هو غير زعل. تعال بالله خابر علي. يا اخوي هذا خنيث ما يروح لها يخاف. شو لا ضويت ما عنده رصيد راح ارمش. وين يروح؟ تلقاها سخات ببكان، تلقاها شو وين؟ محمد يخاف ظلمه هذا خنيث. يم الدراجة يمكن يم الدراجة، خل نروح نشوفه. الداوي اسيا، انه بعد خط اسيا خراب دينار. ايش قد يصرف رصيد الاسيا على اثير؟ ها؟ نايمين رصيد ما عندك، مغامر ورصيد ما عندك، ايش مالك جليف؟ ما تشوفون شنو هذا؟ يا اخي شنو جليف؟ هو بهالوقت الفقير يعيش. اي لا ما يعيش. ابتدى هذا يا ابتدى. اوه ايش بيه؟ ها غداوي ايش بيك غداوي؟ شكو غداوي غير الشغل مصلحتي. شنو مصلحة؟ انت تقول جاي عمد الكنز. غداوي واحنا شنو؟ علاوي شنو تغلطون علي تضحكون علي؟ شنو؟ قلنا لك انا لك امك. شوف علاوي ايش لقى، شوف علاوي ايش لقى. اوقف بس خلينا نسولف. شنو هاي بيدك؟ لا تضحك عليك. شنو هاي؟ خاب كنز هذه ما شيفة مين ما ادري شنو خذيته من حمودي. شنو تطلع علاوي؟ شنو تطلع علاوي؟ اوقف ما طلع يا محمد، طلع علاوي. خلنا والله شنو يعني شو اسوي؟ ما ادري شلون هيك نفس الدخان. شوف بس عده تنفخ. والله نجرب. لا والله خلي يجرب، خلي يجرب هو. ها ما طلعت بس عند علاوي. شنو؟ شنو دخان محمد؟ دخانه خايف على حسوني يتدمر. يا هو هذا حسوني. يا وخر حسوني شو عليك انت؟ هاي لي هاي لي وخر. هذا مقتدي طبعا مصلحتي. مصلحتي ساعة يقول انا جاي على الكنز. محمد خلنا نروح بالله تنسوي ولك ما عندي. ها والله يا الله.